أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا ولقاء أسبوعي متجدد وأمم أمثالكم. النهاردة معنا فقرات جديدة، أخبار جديدة، وأعتقد أن فقرتنا الرئيسية النهاردة هتكون مختلفة، اللي هنشوف مع بعض فيها ضيفنا النهاردة هيكلمنا عن إيه. أولا نبدأ مع مجموعة الأخبار. بلون موحد، ولادة زرافة نادرة في حديقة حيوان أمريكية. منظمة غير حكومية تنقذ أكبر موقع لتربية وحيد القرن في العالم. بسبب الأوضاع الاقتصادية في ألمانيا، مواطنون يتخلون عن حيواناتهم الأليفة. وفقرتنا الرئيسية النهاردة هتكون فقرة مختلفة، فقرة بنتكلم فيها عن تربية الحيوانات في المنزل، ولكن ليست الحيوانات المألوفة بالنسبة لنا زي القطط والكلاب والعصافير والبغبغانات. فقرتنا النهاردة هتتحدث عن اهتمام أحد الهواة بتربية أنواع مختلفة من الحيوانات. بيربي أنواع إيه؟ ليه اختار هذه الأنواع؟ هل مسموح بتربيتها أساساً في المنزل أم لا؟ ده اللي هنتعرف عليه من خلال فقرتنا الرئيسية مع ضيف اللقاء. ورجعنا لكم بعد الفاصل أعزائي المشاهدين وفقرتنا الرئيسية، والنهاردة عندنا فقرة مختلفة. فقرتنا النهاردة عن تربية الحيوانات في المنزل، الحيوانات المنزلية. طبعا كلنا عارفين تربية الحيوانات الأليفة، ولكن ماذا إذا كان الأليف مختلفا؟ ماذا إذا كان الأليف ليس كلبا أو قطة أو عصفور أو خلافه، مع تحفظنا طبعا على بعض من أنواع الحيوانات اللي بنشوف أنه حتى وإن كانت أليفة بطبيعها زي العصافير مثلا، الأقفاص الصغيرة وما خلافه. المهم يعني نتكلم في ذلك في شأنه في حينه، ولكن ماذا إذا كان الأليف مختلفا؟ يعني في ناس لديها هواية تربية الحيوانات ولكن بشكل مختلف وأنواع مختلفة. إيه اللي بيشد الناس دي لهذه الأنواع؟ كيف يتعاملون معها؟ كيف يختارونها؟ إيه هي الخبرة المطلوبة؟ أسئلة كثيرة جدا، خصوصا إذا كنت قررت أن أربي غربان وسحالي. عبد الرحمن أشرف، أهلا بيك معنا النهارده. أهلا بيك. ويعني اختيارك لتربية أنواع مختلفة من الحيوانات كان إيه السبب فيه؟ هو عادي يعني الواحد حاجة بيحبها، دي حاجة ما بتبقاش مبررة، ما بيبقاش ليها مبرر، بس يعني من زمان من صغري وأنا بحب الزواحف. الزواحف هي أكتر حاجة محببة لقلبي يعني. حاسس بألفة بينك وبينهم؟ هو حيوان يعني للعلم برضو سهل في التربية، مش إطلاقا يعني أحسن من القطة والكلب في التربية وأسهل منهم. حيوان زي ما انت قلتي، موضوع قفص وموضوع، هو اصلا الحيوان بيحب يستخبى، هو شايف كل ما المكان كان صغير عليه كل ما كان افضل. انت بتربي زواحف على اطلاقها؟ اي اصل كلمه زواحف دي واسعه وكبيره. السحالي اكتر حاجه بحبها والتعابين، بس طبعا التعابين الغير سامه، اي حاجه سامه هي اكيد مش هربيها. بس الحاجات اللي مش سامه وما تبقاش خطر، يعني ما تبقاش حاجه بتعض حاجه. انا برضو عندي بنتين صغيرين، وانا برضو عشان صحتي ما حدش بيعمل حاجه بتاذيه، واللي بيعمل كده حاجه
امن على البني ادم، لا، كل حيوان ليه طبيعه وليه. ممكن واحد يقعد يتفرج عليه، انا بقعد بالساعات اتفرجي بس على عظمه الخالق في الحيوان ده. لو انا ثبت نفسي على قطه وكلب، انا ربيت قطط وربيت كلاب. واحد عنده شغف يعرف الجديد، يشوف الحيوانات اللي عندها زي ما بنقول قدرات خارقه، مش مجرد يعني كل حيوان طبعا فيه الكلب لسانه وشمه، بس خلاص عايز اكتر، عايز اشوف حاجه وقصاد عيني، مش مجرد. بتتفرج بالساعات، اه بتتفرج على ايه؟ يعني ايه الجوانب اللي ممكن يكون الناس دلوقتي مستغربة؟ ايه اللي هيشدك في انك ردة فعل تشوف الحيوان. السحالي او تشوف التعابين او انك تتعايش معاها، او ان انت في شيء شدك فيها؟ بس الزواحف والتعابين مش زي العصافير والحاجات، انت في اكشن كبير ما بينك وما بينهم، لا. هي انت كانك بالظبط جايب حته من الغابه كده وقاعد تتفرج عليها. ليه اللي بيحب يتفرج على ناشونال جيوغرافيك والقنوات بتاعه الحيوانات بيستمتع بده؟ بيتفرج عظمه الخالق في كل شيء، ده اتخلق ليه وده اتعمل ليه، كل حاجه فيها خواصها وكل حاجاتها عشان بقيتها. ده لوحده انا بالنسبه لي شغف ومتعه ان انا اقعد اتفرج عليه. فالزواحف انت بتجيبيها، ممكن زاحف تقعدي معاه مره كل اسبوع او اسبوعين، بس انت حاطاه في بيئته. اولا بيئته دي اهم حاجه، المكان. انا كل بوكس من اللي عندي بيظبط حرارته ورطوبته اوتوماتيك علشان انا ما اذيش الكائن ده. الرطوبه حتى حاجه بسيطه جدا لازم اخد بالي منها. المساحه، كل حيوان وبدرس المساحه اللي يقعد فيها علشان تبقى نفسيته كويسه ايه. الزواحف في الحته دي كويسه جدا لان هي ما بتحتاجش مكان كبير. الزواحف حتى في البريه بتبقى قاعده في جحور، فكل من المكان لو المكان وسع اصلا وبقى طل بالنسبه لها ده رعب، هي شايفه ان هي خايفه، غير الطيور وغير الحيوانات الثدييات. فده بيسهل على المربي الزواحف او اللي بيقتنيها ان هو يعمل لها الانكلوجر او البوكس اللي هي فيه. بس المتعه بقى ان انا اقعد اشوف رده فعل الحيوان على كل حاجه، بياكل ازاي، بيجي يشوف اكله ازاي اصلا. بالليل بيعرف يصطاد ما بيعرفش يصطاد، تغيير الجلد. الزواحف كل واحد ليه خواص تانية خالص. انا عندي سحالي عندها 3 عيون فوق راسها في سنسور للاضاءه. الحاجات دي الناس كتير قوي ما تعرفهاش. انا لما اجي اشوفها قدامي متعه، انا بالنسبه لي دي متعه. الناس عادة لما بتتكلم عن الحيوان الأليف بتكون بتتكلم عن الحيوان اللي ممكن يكون في بينهم علاقة مباشرة، مظبوط. فعل ورد فعل، مظبوط. تجاوب، انسجام. آه ما نوعية العلاقة اللي بتربطك بالزواحف؟ السحالي عندها على فكره الموضوع ده، تعرف صاحبها وتلعب معاه. ممكن يكون مش زي القطه والكلب، بس انت بتقدر تفهم مع التصرفات بتاعتها هو قصده ايه، بيعمل كده ليه، بيستناك لما بيجي انت تجيله بيعمل حركه معينه. مش زي القطه والكلب هيجري عليك ويحضنك والكلام ده، بس برضه بيبقى فيه مشاعر وبيبقى فيه علاقه ما بين المربي والكائن بتاعه. التعابين او الاصالات بيبقى خلاص امان، بيبقى انت بالنسبه لي امان، فانا مش هخاف، فانا مش هعضك. بس بقى يعني التعابين شويه بتبقى المتعه بتاعتها جوه الحوض بتاعها او جوه المكان اللي هي قاعده فيه، بتتفرج عليها، بتشوف حياتها كلها، بيكبر ازاي، بياكل ازاي، الكلام ده كله في الاصالات. اما السحالي بتعرف صاحبها كويس، وكل نوع طبعا بيبقى بيختلف. ده يعرف صاحبه قوي، ده لا يطمن له، يعرف يتعامل معاه، فتختلف من نوع لتاني. أنواع السحالي قد إيه؟ كم نوع؟ لا كتير، ما نقدرش أنواع متعددة جدا جدا. وده برضو اللي يخلي المتعة في الموضوع ده ان هو دي حاجة ربنا خلقها، فانت لا تتخيلي الليمت بتاعها قد ايه واسع. انا كل يوم، انا بقالي قد ايه، بقالي اكتر من 6 سنين في الهواية، وبقالي من وانا عيل صغير. ناشونال جيوغرافيك دي يعني خلاص حافظينها. ده كان عشقي من زمان، وكل يوم بتعرف حيوان جديد. قدرة ربنا ملهاش حدود، وتكتشفي حاجة لا يمكن تتخيلي ازاي بتعمل كده. ففكرة انواع السحالي لا كتير جدا جدا. وانت بتتخيرها على اي اساس؟ اذا كان التنوع ده او التعداد دوت متنوع قوي ومختلف قوي، بيبقى اختيارك للحيوان ده على اساس ايه؟ اول حاجة امكانية الوصول للحيوان ده. يعني احنا عندنا في مصر الحاجات دي بتيجي
في زواحف مصريه وفي زواحف مستورده اللي بتبقى بره مصر. امكانيه الوصول، يعني في حاجات اصلا انا ممكن اكون نفسي فيها بس ما خلاص مش تقدر توصل لها، محدش بيستوردها من بره. فهي دي اول حاجه بتختارها. تاني حاجه بقى الحيوان نفسه، بيئته هتعرف توفرها ولا لا. في حاجات مثلا بتعيش في تلج، طبعا مش زواحف، انا بتكلم عن الحيوانات بشكل عام. مش هجيب حيوان بيعيش في تلج زي مثلا الكلاب الهاسكي والمالميوت، مش هجيبه انا اعيشه في مكان حر، انا كده باذيه، انا مستنيه بس يموت بالبطيء. فلا، انت بتدور على الحاجه اللي تقدر توفر لها البيئه بتاعتها وتحترمها، لان ده اللي هيخليك في الاخر تستمتع بيها. ما هو انا لو جيت، انا بقول لك المتعه فيها ايه، ان انت بتتفرج عليه في بيئته الطبيعيه، بتتفرج عليه الاكشن بتاعه على كل تصرف. فانا لو جيت حطيته في مكان مقفول، انا كده انا عملت له فريز، انا بتفرج عليه. طب ما احط صوره، لا، انا حاجه مثلا بتستخبى تحت صخور، احط لها صخور. حاجه بتدخل بين نباتات، هزرع لها نباتات جوه الحوض عشان ابدا اتفرج، ابدا فعلا الموضوع يبقى فيه متعه، والحيوان يبقى مستمتع في مكانه، وممكن بعد كده كمان يتكاثر. نتوقف مع فاصل قصير ونستكمل هذا الحوار المختلف والشيق من نوعه اللي بنقدمه لأول مرة في أمثالكم. فاصل ونستكمل الحوار. ورجعنا لكم مرة أخرى أعزائي المشاهدين، شاشة الفضائية المصرية، برنامج أمثالكم. والنهاردة ضيف اللقاء عبد الرحمن الأشرف، أحد مربي الحيوانات والهاوي، ولكن في مجال مختلف، إذ أنه مرتبط بتربية الزواحف والغربان. ناس كتير قوي بتخاف من فكرة أنها تشوف غراب، ناهيك بقى أنها تتعامل معاه ويتعايش معاها جوه بيتها. في أفكار مغلوطة كتير قوي عن الغراب يعني بشكل كبير جدا في مجتمعاتنا للأسف، مع أنه هو له فضل على الإنسان أولا، وعندنا ربط ليه وعنده بحاجات معلومات خاطئة كتير. الناس يقول لك مجرد أني أسمع صوت الغراب بتشائم مثلا. الحاجات المغلوطة المتكررة للأسف في مجتمعاتنا واللي أصبحت شائعة. انا عايز اقول لك دي اكتر حاجه شدتني لتربيه الغراب، لكسر المعتقدات دي. اصل ربنا مش هيخلق حاجه كده، يعني ربنا مش هيخلق حاجه نبص عليها نتشائم، نسمع صوتها نتشائم. لا، ربنا خالق كل حاجه لسبب وبتعمل حاجه، وكل الحيوانات ليها فضل على ان الكره الارضيه اصلا لسه فيها بني ادمين، هي دايره. فالغراب، لا، الغراب كائن ذكي جدا، هو اذكى الطيور بلا منازع. ذكائه رائع. والذكاء ده مش بيبقى مجرد ان هو بيفهمك والكلام ده، ساعات الذكاء بيبقى العند. يعني دايما حتى يقولوا لما عندك طفل عنيد ده ذكي. ليه؟ لانه بياخد قراراته من نفسه. الغربان كده ذكائها ممكن يكون في عدم سماعهم للكلام. يعني انا عندي فوزي، فوزي ده الغراب بتاعك. عندي فوزي وسمر. الغراب ذكي جدا، تعلقه بصاحبه لا يوصف فعلا. انا ما ربيتش حاجه زي الكلب، يعني ممكن يكون زي الكلب، بس زي ما قلت لك الكلاب والقطط عاشوا معانا سنين، وما يعتبروش، يعني هم فعلا مش، انا ما بحبش كلمه مستأنس وحيوان بري عشان الناس بتفتكر ان حيوان بري ده يعني خطر. لا، هو حيوان بري يعني معاش مع البني ادم كتير مش اكتر. فهو القطط والكلاب احنا نخرجهم من الليله خالص. بالنسبه للحيوانات البريه، الغربان تعلقها بصاحبها رائع، اكتر من رائع. ويزعل بزعلك وينبسط بانبساطك، وساعات يبقى عايز يضحكك. يضحكك. فلا، بصراحه انا من التجارب الرائعه اللي عديت بيها في الحيوانات كان الغراب.
مزعج، ليه عيوبه. اي حاجه في الدنيا ليها عيوبها، هو مزعج ازعاج فظيع. يصحيني الساعه 8 الصبح. ليه؟ ممكن يكون عنده اكل وميه، هو عايز يقعد معايا. صحيح عايز اقعد معاك، ان اتاكد ان انت معايا هنا. الغربان مجتمعاتهم قويه جدا، فيها يعني فيها اصحاب، وفيها بيتجوزوا واسر واصحاب كمان، مش مجرد زي اي حيوان كده. فلما بتيجي انت تاخده وتربيه، هو بالنسبه، عارفه انت، بالنسبه لي بابا وماما واخويا وصاحبي. فقرر ان هي دي بقت العيله. يعني هي دي العيله المعوضه عن عائلته الحقيقيه. بالظبط. فانت لو ما قدرتش تديله ده، انت فشلت معاه فشل ذريع، خلاص ممكن يموت. فالغراب بيحتاج يعني عطاء عاطفي شديد جدا. لو ما قدرتش تديهوله. انا فوزي بينزل معاه الشغل، كان بينزل معاه قبل ما اجيب سمر. انا سمر جبتها عشان ايه؟ اعمل شويه بفطمه عن وجودي معاه على طول. فوزي كان ينزل معاه الشغل كل يوم لازم، ولو ما نزلتش يبهدل الدنيا. انا مش بتاع قاعده في قفص، مش عصفوره يعني انت سايبهم مطلوقين في البيت؟ لا، بيقعد في قفصه بالليل وبيطلع. لو انا قاعد معاه في الاوضه، انا عامل اوضه كده دي بتاعت الحيوانات بتاعتي، مفصوله عن البيت. قاعد معاه في الاوضه، بفتح له، بيقعد يتنطط ويجي على كتفي يلعب معايا، يقعد يلف. يجي بالليل بينام في بيته. هل تعتقد ان هو لو اديته فرصه ان هو يطير هيطير ولا هيفضل قاعد؟ اديته الفرصه دي كتير. فوزي بيطلع في الجو عادي وبيتساب وبيلف ويرجع لي. فهي الموضوع مش موضوع ابدا، لا. ده فوزي مره تاه مني في طرف مصر الجديده، طلع فوق شجر من الشجر القديم اللي هناك الطويل ده. هو كان عنده مشكله وهو صغير، حصل له حادث، خبط جامد، وقع. فمن ساعتها هو معقد. والغربان بقى الموضوع ده فيها قوي جدا، ممكن حادثه بسيطه تفتكرها سنوات ما تنساهاش. ذاكرتهم قويه جدا. فهو من ساعتها وهو بيخاف ينزل من مكان عالي لتحت، يطلع عادي، يخاف ينزل. فكان يطلع مثلا لو انا في الشارع ولا حاجه وطار طلع فوق عماره، لا تعالى يا عبد الرحمن اطلع لي فوق، مش هنزل لك. واروح طالع له العماره. فمره بقى طلع الشجره دي مش عارف اطلع، وجبت قلبنا الدنيا. جبت سلم 6 متر وعملت اللي انا حيواناتي دي زي عيالي، يعني انا ما ينفعش امشي واسيبه. انا ما اقدرش، خلاص طار وتاه، ما هعمل اقدرش، ايه؟ لا ما اقدرش. لدرجه ان انا قعدت لحد من الساعه 6 ل 12 بالليل قاعد بس بحاول اجيبه. وقفت كل حياتي، قفلت الموبايل مركز فوزي لازم يرجع. ومش عشان انا بس، علشان هو اتعلق بيا، فانا مش هسيبه كده هيموت. اسمحوا لنا عبد الرحمن واسمحوا لنا اعزائي المشاهدين نتوقف مع فاصل كائنات لطيفه ونعود ونستكمل حوارنا. ورجعنا لكم اعزائي المشاهدين وبنستكمل حوارنا مع ضيفنا النهارده. وضيفنا النهارده بيقدم لنا يعني معلومات جديده عن هواة تربيه الحيوانات، ويمكن هو هوايته مختلفه تماما في مساله التربيه، ان هو بيتعلق بالزواحف وبالغربان. احنا عندنا مشكله فيما يختص بالزواحف في مصر من ناحيه التهديد بالانقراض مثلا، او انواع معينه مهدده او خلافه. ومنها في عندنا تعبان مشهور جدا اسمه ابو السيور. ده تعبان بيعيش في الاماكن المجاري المائيه جنبيها، عشان هو عايز رطوبه. اغلب الزواحف بتبقى محتاجه رطوبه شديده الا الصحراويه. فاحنا دلوقتي بنبلط كل الترع في الموضوع ده، قاسي جدا عليه بنسبه كبيره. هننتظر للاسف انقراضه قريبا. وحتى الكوبر وحتى الحاجات دي، حتى الحاجات السامه على فكره وجودها في الطبيعه مهم بعيدا عن البني ادم. يعني وجودها طبيعي، لان هي
دايره سايكل. حاجه اذيتها او قررت ان انا امحيها من الوجود، انا اذيت الدنيا كلها، ممكن تيجي في الاخر على اكيد هتاثر علينا. الفئران مين اللي بيقتلها في البريه؟ البوم والتعابين غذائها الاساسي. فانا لما جيت قلت التعابين وحشه هقتل التعابين، خلاص انت كده عايش. اعداد رهيبه من فئران، والفئران ناقل رائع لكل الامراض. والتصدير بقى والصيد الجائر مدمرين الدنيا خالص. ان الزواحف المصريه اللي كنا بنسمع عنها ان هي ببلاش ولانها موجوده في بيئتك، دلوقتي مش موجوده. اللي بيبقى عايز يشتري زاحف مصري بيدفع فيه برضه فلوس كتير علشان هو بيتصدر. انت كل حاجه. في ناس كتير زيك يا عبد الرحمن من محبي تربيه الزواحف وعارفين بعض وكوميونيتيز بغرض التربيه والحب ولا بغرض الاتجار؟ طبعا اي حاجه بتبقى فيها تربيه وحب بيدخل لها ناس تجار، لان في الاخر بالنسبه للتجار دي سبوبه يعني. بس انا طبعا انا ضد ده تماما. انا اغلب معاملتي حتى مع الناس بشوف الاول هو تاجر انت بتحب الشيء اللي بتعمله، عارف دول وقيمتهم، ولا مجرد بس عايز تشتري وتبيع وتكسب منهم. انا ما بحبش الموضوع ده مع الحيوانات لان دي ارواح، انا كاني بتاجر في بني ادمين بالنسبه لي انا. ده روح بيحس وصاحبه بيحبه وبيتعلق بيه. انا بتعلق جدا بحيواناتي، يعني انا ممكن اجيب حاجه هقول مثلا انا جايبها وعامل حسابي ان انا قدام مثلا هبيعها، ما اعرفش. لا اتعلقت بيه، ليه اسم موجود في الاسره بينا، ليه مواقف معايا، ما اعرفش، خلاص ده كده. ممكن تفكر انك تطلقهم لطبيعتهم تاني؟ هي طبيعتهم مش في مصر اصلا. طبيعتهم مش في مصر اصلا. فلو هو طلعوا اصلا في مصر هيموتوا على طول. فهو لا، انت حاجه زي كده انت ربيتها انت، ومفيش حاجه اسمها مش عارف اوديها فين. لان على فكره فعلا المحبين الحاجات دي كتير وبنحبها بجد، يعني مش ملهاش سوق، ليها سوق، والناس اللي بتحبها وعارفه الحاجه دي نادره، الحاجه دي حلوه. الناس مش كلها زي بعض. ممكن حد انت تكون بتحب حاجه تاني ما بيحبهاش خالص. انا ما بحبش كوره خالص، ما اعرفش ازاي الناس بتلعب كوره. حقي، انا مش قادر احس بده. اللي قدامي برضو، عشان كده انا بحترم ان حد يجي يقول لي لا بس ما تقوليش يعني، ما تقوليش ايه القرف ده، دي حيوانات ربنا خلقها، ما ينفعش اجي على حاجه ربنا خلقها اقول كده. وانا احترم اختلافك، احترم ان انت واحد بتحب تشجع كوره. كل واحد وله هواياته الخاصه وله اهتماماته الخاصه. طبعا من مهم جدا انه اذا اخترت هذه النوعيه من الهوايه ان انا اكون ملم بيها جدا، يكون عندي معلومات ليها كافيه، يكون اصلا مصرح بان يكون يعني من حقي امتلاك هذه النوعيه، اكون موفر البيئه السليمه والصحيحه بشكل كبير جدا. في ختام اللقاء اسمحوا لي اشكر ضيفي النهارده الاستاذ عبد الرحمن اشرف، شكرا جزيلا على انك عرفتنا يعني سريعا على هذا العالم المختلف وهذه النوعيه المختلفه اللي فعلا ممكن يكون لها علاقه مع الانسان بشكل مباشر ويكون ليها ناس مهتمه بيهم زي كده. شكرا جزيلا. دلوقتي اعزائي المشاهدين حان موعدنا مع لقطه الاسبوع. أعزائي المشاهدين وصلنا لختام حلقتنا النهارده، نرجو أن فقراتنا المتنوعة تكون لاقت إعجابكم. الأسبوع القادم لقاء جديد وأمم أمثالكم.